هذا الجبور صعد ويانا يا ال حسين، راح يسجلنا كفيلكم العباس. هو قاعد يسجل، ايش بيك كاتب؟ كفيلك ابو فاضل. لا، انا من هذا الزم قلبه طبعا. هو شوي. بي خلالك كتر بيه صاحي. دائما يسجل بيه. هلا بالجبوري. عليكم السلام، الف هلا، حياك الله. الحبيب، شلونك؟ شو اخبارك؟ وحق ياسين والكوثر. الحبايب كلها، هلا، حياك الله. ها سلام. يا روحي. ها. حصريا على قناة ابوي لازم قلبه منك. حسين انا الجبوري. مخلي ايه يا عمي، مخلي لك صفحة انت لي، مخلي لك صوره لي، وليش توخر سلام وياي بالصورة وتخليني بس انا؟ اي بالله، انا زعلان وياك الجبوري. سلام. يسلم ذاك يوم راسك. ليش عليه توخرني والله. وتخلي بس ابو امير بالصورة؟ لا خادم ربك يا روحي. لا، هذا يقول خلقنا طوينا ربك ما خلقنا، ايش جاك بروحه تنفخ؟ اي خلقنا طوينا ربك ما خلقنا، ايش جاك بروحه تنفخ؟ ما خلقناي لطوف الكعبة ربي ما خلقناي بلا يا ثياب عالسويته بيه. الله الله. ببيت الله طوف عليك الهج ولا ب 12 مرة عليك مرة على ربي. يقول له ما تقتنع بالآية. لسانك بالبوهان. الحبيب. أنا الروح ما تقتنع بالهاي وقل لها المشن هينات. بالهاي. دمشة وشلبن حصرياً شصين بالهاي. على قناة الخيط انقطع والشصين. حسين الجبوري. يا ابوي. يقول خافني يمسك عوز والتيه هنا، بس نشد الشمات تجيبه كله. يا يمه. شنو ما جبت حتى تقول؟ يقول هسه ايه. شنو ما جبت حتى تقول شايب الك؟ شا هذا راسي منين؟ زايد. كطفلة وخذت بجفاك شايب خبل وتعير النسوان بيه. الله الله. يقول شيلة عقل عالروس شناكم سنين من طحنا ديكم ليش صار السكاكين. حصريا على يا قناة قلب الديرة الغربة سفر حسين تاحة الجبوري. وربك حتى للصايب. غدت بيبان دلال سفر تاح حتى المال شغله يخور بيه. والله وسبعة انعام منك يا غاتي. الجبور شتري شقل لك على جبور. يقول غالي وقميص نطوف بيه ديرة ديرة من يعتق نسويه بيرة عشيرة. يقول لا. وينها؟ شو يقول؟ وينها اهل الشور رايد شورها. نعم. تجي العين بعجل وتزورها. شوف كفت بعد ما ظل بيها شوف وخلص هاي وقف ناعورها. قبل ذاك كان ما يندل صدور وهسه متربع بنص صدورها. كان قد والرحى ما يندل لوين بكيفك كان يدورها. بس اريد اسال ادور على الجواب، ايش عده يحتج بالشجر زرزورها؟ مو بالشكل تنقاس للي يقضي الثقال، اسود وفوق الراس ينحط العقال. الله اي نعم. يقول معقل من بعيد حسبالك هديب. حصريا بس على يفك قناة حلقة وقام يودي ويجي. حسين الجبوري. متفطره بكثر ما عض شفلهم وبيع دواي واشريلي. شفلهم. اي والله هذا الشبلا يقول يهدم صبح بيت شفلهم نسوا ذاك اللي لمهم كل مسيه. بالذات. يقول وك لازم تالي يصير بالكلفات، مو كل التاخر ينحسب سرب منقول هذا، ولا كل اللي ضارب ينحسب تفاق، ولا كل اللي نيشن يقرص العقرب. الهيبة والرزن مو بالشكل والطول، طول ما طلت ما توصل المطلب. الصل وهب جحرا مبين وينهاب والضب ذاك هو ما تطاول ضب، مو كل التعقل ينحسب رجال مبين على الكمش لو يلبس مقصب. ولا كل تدرب باطنة للخير راعيها التجف من ساحته مدرب. اكا عريانة جاها وركب وكجته بسرجها وما عرف يركب. حياك الله وليد. سلامتكم للبعيد غاتل. الف هلا بالطيب وليد الغالي. الف هلا الف. ها؟ يقول هاي عبره وخلها باذنك يا الحليم. تفضل سلام الخزعلي سولف. براحتك يا روح براحتك، انا قاعد استند. يقول هاي عبره وخلها باذنك يا الحليم، دنيا بالباطل صفت متوشحه، وادم تحسب المراجل حصرياً وادم على قناة وختها مسلحه. حسين الجبوري. شيل حملك وارتكي على استاف اخوك، ولا تخلي حمول اخوك مطرحه، واحسب حسابك ترى الخير بخيت، وشافت الشور ترى البي مستحى. واحسب حسابك ترى الخير بخيت، وشارت الشور ترى البي مستحى، ورجة ما بي نفع حسبة نهار، ما تطول صدقة بس مصلحة، وعلم استافك على الجيل، هاي دنيا وجوها يبقى ولا صحة، جديد الخام واترف هدم بالزيت، الك وعيون كل شمات بالزيت، شجاك وقمت بالماعون بالزيت، الفلا سوتها حتى الكاولية. حلو حلو. يقول لا لك حلف بالجيش لا بالغميجة، لا لك عرف بالجيش لا بالغميجة، من وهدنك وانطاك. حصريا على قناة حسين الجبوري.